حوادث الاعتداء المتكررة على الأطباء ظاهرة محزنة، ومع أنه فرض العقوبات وحفظ الحقوق ضروري، إلا أنه ما يعالج لب المشكلة، وهتختفي هذه الظاهرة سنة أو اتنين وتظهر ثاني بشكل أو بآخر زي ما حصل في السنوات الأخيرة. لأنه المشكلة الأساسية هي مشكلة ثقة، وعشان كده هحاول اليوم أتناول أهم أسبابها. توفير الخدمات الصحية الكافية والمحافظة على جودتها مهمة صعبة على مستوى الدول. تختلف التحديات من دولة للتانية، لكن كل دولة لها خصوصياتها ومشاكلها، وإحنا ما إحنا بمعزل عن العالم. والسبب في ذلك يرجع لأنه القطاع الصحي يحتاج موارد كثيرة وتنظيم عالي، من موارد بشرية مدربة لموارد مالية عالية لبنية تحتية مجهزة لمباني لأجهزة، الليستة الطول. ولما يكون في مشكلة في القطاع الصحي فإن الأثر ما يكون على المريض فقط، بل يشمل أيضا العاملين في القطاع الصحي. وتحسين الخدمات الصحية يصبح هدف مشترك للمريض وللممارس الصحي، حتى وإن اختلفت وجهات النظر بينهم. لكن للأسف في ظل انتشار إشاعات وأفكار مغلوطة تزيد المسافة بين الممارس الصحي والمريض، ويصبح كل واحد منهم لا يرى إلا وجهة نظره، وبدلا من محاولة فهم المشكلة كل طرف يبدأ يلوم الطرف الآخر. وبعدين اللي يزيد الموضوع ده بشاعة إنه الإعلام يبدأ ينشر قصص هدفها الإثارة وعمل ضجة دون تحري أو تأكد. تتسع الفجوة وتسود حالة من عدم الثقة، وهذا يوصلنا الوضع يركز فيه كل طرف على حماية نفسه، ويطالب بوجود تأمينات ويضع حواجز بينه وبين الطرف الآخر، متناسين أنه في الأساس كان الهدف واحد. الممارس الصحي كان يريد بيئة تساعد على خدمة المريض، والمريض كان يريد عناية صحية وخدمة أحيانا لا يستشعر وجودها. كلنا نرغب تحسن المنظومة الصحية، وصراحة الجهود لتحسين القطاع الصحي مستمرة، لكن أنا تركيزي اليوم على ما يمكن تحقيقه كأفراد، أطباء ومرضى وأقارب مرضى، لأنه بالمعرفة الصحيحة ممكن نواجه محاولات الاستثارة وزرع الضغائن بين الأفراد. نبدأ بالنقطة الأولى. يمكن أكبر مشكلة هي كلمة الأخطاء الطبية التي تم استهلاكها في الإعلام. هذه العبارة فقدت معناها من كتر سوء استخدامها، لأنه كلمة الأخطاء الطبية المفروض تعكس إهمال طبي، لكن في الإعلام يتم نشر كل مضاعفة طبية أو عدم استجابة العلاج أو تأخر في العلاج بأنها خطأ طبي، وبعدين يترسم الخبر في شكل خبطة صحفية. وللأسف لا يتابع الإعلام هذه القضايا بعد التحقيق، ويحاول يوضح حيثياتها ويعترف بالخطأ إن كان في خطأ في التقرير الأول، لكن يتراكم أثرها في شحن سلبي للنفوس. حتى ما يتم نشره في مواقع التواصل الاجتماعي، الكثير من الناس لا يعرف أصلا ما الفرق بين المضاعفات الطبية والأخطاء الطبية، ويتبع نفس نهج الإعلام ونوصل لنفس النتيجة. هذا كلام يقودنا للنقطة الثانية المهمة. هل يستطيع الطب التغلب على الموت؟ الجواب بديهي صح، إلا أنه دائما ما يتم تسويق أي وفاة في مستشفى على أنها لازم تكون بسبب خلل أو خطأ أو إهمال، وكأنه من غير المعقول أن يموت شخص داخل مستشفى. كلنا يدرك أن كل نفس ذائقة الموت، هذا قانون إلهي مستحيل الطب يغيره مهما وصل من تقدم. ومهما كان التدخل الطبي على أكمل وجه سواء دوائي أو جراحي أو غيره، فإنه دائما يعتمد على قدرة الجسم في التغلب على المرض بعد إرادة الله طبعا، ولا يوجد أي دواء أو عملية جراحية في حد ذاتها تضمن الشفاء. أبسط مثال المضاد الحيوي. المضاد الحيوي لما يعطى المرض فهو يساعد الجهاز المناعي على قتل البكتيريا. لو ما كان الجهاز المناعي عند أي إنسان قادر على المقاومة لن يفيد المضاد ولن يستطيع التغلب على المرض. نيجي لنقطة تانية. عدم معرفة المريض بدور أفراد الطاقم الطبي دائما يؤدي إلى سوء تفاهم أو شعور المريض بقصور الخدمة المقدمة له، أو إنه الطاقم الطبي يتهربون من المسؤولية. دور الطبيب له بداية وله نهاية، وهذا ينطبق أيضا على أدوار كافة الممارسين الصحيين. فإذا احتاج المريض مثلا لتأهيل بعد عملية جراحية قام بها الطبيب، فهذه مهمة ما يتولاها الطبيب، يتولاها غيره. وتقسيم المهام بين أفراد الطاقم الطبي موجودة حتى يستطيع كل واحد منهم خدمة أكبر عدد من المرضى بما يجيده. وأنهي بنقطة أخيرة. حتى لو قدم الممارس الصحي أو الطبيب أفضل خدمة من المنظور العلمي كاملة مكملة،
فإنه دائما مهارة تخاطبه مع المريض تعزز من الثقة والاحترام المتبادل. كل مرض له مشكلاته، وكل علاج له نسبة نجاح ونسبة عدم فاعلية، فالتواصل مع المريض ومحاولة إيضاح الصورة مهم. ولذلك على الممارسين الصحيين دائما الانتباه لهذا الأمر والحرص على تقوية مهاراتهم في التحدث مع المرضى، حتى وإن قدموا الخدمة الصحية على أكمل وجه. إن زيادة المعرفة والوعي بما يدور في المجال الصحي مهم للغاية للتغلب على حالة سوء الفهم الموجودة، وهي في الحقيقة من أهم أهداف هذا البرنامج اللي نتمنى تحقيقها. كل إنسان عاجلا أو آجلا إلا ما هيحتاج للتواصل مع طبيب أو ممارس صحي، والثقافة الطبية هيجي يوم وتفيده. في الختام أحب أقول إنه مهنة الطب مهنة إنسانية هدفها الأساسي خدمة المريض، وليس هناك طبيب يهدف بأي حال من الأحوال لإيذاء المرضى. فلا تظن أن من يخرج من بيته كل صباح ليساهم في خدمة المرضى أن يكون هو عدوهم الأول، هذا غير معقول. ولكن في حالة حدوث خطأ أو سوء فهم أو إشكال عندك، فاعلم أن هناك في كل مستشفى آلية للشكوى، وأناس وظيفتهم النظر في أي إشكال وإيجاد حل. وحتى خارج المنشآت الصحية يوجد نظام للشكوى عن طريق وزارة الصحة، كما يوجد نظام قضائي هدفه حفظ الحقوق. لكن لا يوجد أي مبرر أو مسوغ لمريض أو طبيب بالتعدي اللفظي أو الجسدي على غيره. فكن واعيا، صحتك غالية عليك وعلينا، والهدف واحد. أحب أشكر كل من ساهم في إثراء محتوى هذه الحلقة، وأتمنى تكون أعجبتكم. كما يسعدني استقبال أسئلتكم واقتراحاتكم عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي. في أمان الله.